رايحين فين؟ نازلين. هات 5 جنيه انت وهو. على حساب قريبي جاي وراي. على حساب قريبك ولا ابوك؟ على حساب ابويا. على حساب ابوك. ناس زي بعض. ايه؟ نحن اثنين اخوات. على حساب اوقف في ابويا. حته فيها شبكه. الوقت ابويا تمام، ابويا هاي جاي ابويا. ابوك ايه؟ ابويا جاي عشان ماشي يدفع لي فلوس. انزلوا. يلا بينا. تفضل تفضل. يا ولاد الكلب، عارف لو ما طلعت في نص ساعة. ابويا اهلا السلام عليكم. اهلا يا عمدة، اهلا يا عمدة. عايز انزل. والله نزلتهم ببلاش. عايز انزل. تفضل يا عمدة تفضل. كامل نفر. ب 15. ما انت وعيالك. لا ما دام اعتبرهم مش عيال، مش ما اعرفهمش. ابطلع عادي يا ابن الكلب. بس دقيقة. انا جايب لهم مفتاح. انت لما ينزلوا يتفسحوا معاي 5 جنيه. اليوم اللي ب5. انتوا خلاص. 3 ب5. هنزل ببلاش واللي عاجبك اعمل. والواد ابن الكلب ده نزل متى ده؟ ضحك عليكم. نزل متى اقرا على جدع الكلب يا ده. ولد عبد صبور يا جدع يا ولد. غفلتهم ازاي عيال مغفلين. الواد ود عبد الصبور ده نزل متى ده؟ جدع يا ولد. نزل متى ده ود عبد الصبور ده؟ لا عارف. ماشي ود عبد الصبور الكلب. طب اطلع يا ولد. ابوه يا ولد الكلب، والله ما يطلع طلع ميتين ابوه. يا اطلع يا ولد، يا اطلع. وانا هعمل زي ابوكم. العب بالعب. اطلع يا ولد. يلا اطلع يا ولد. يا ولد الكلب اطلع. يا اطلع. يا ولد الكلب اطلع. يا ولد الكلب والله ما اسيبك، والله ما اسيبك. اطلع يا ولد.